رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. وإن الله على نصرهم لقدير. وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. إلا أن يقولوا ربنا الله. يقولوا ربنا الله. يقولوا ربنا الله. إلا أن يقولوا ربنا الله. إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات. صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. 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 ولينصرن الله من ينصره. ولينصرن الله من ينصره. إن الله
الزكاة الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود يكذبوك वाओ है फिर से पढ़े وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود قوم نوح وعاد وثمود قوم نوح وعاد وثمود عاديو नहीं है दाल के नीचे जेर नहीं है पेश है फिर से पढ़े कौमु قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير فكيف كان نكير فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فتكون لهم قلوب يعقلون
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده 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 وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون كألف سنة مما تعدون كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير وإلي المصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم أولئك أصحاب الجحيم أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا وما أرسلنا من قبلك من
الشيطان في أمنيته فينسخ الله في أمنيته فينسخ الله فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد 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 وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم حتى تأتيهم الساعة بغتة
الملك يومئذ لله يحكم بينهم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه يرضونه وإن الله لعليم حليم لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير وأن الله سميع بصير سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل ذلك بأن الله هو
هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير هو العلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير لطيف यूं नहीं पढ़े फिर से पढ़े له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد لهو الغني الحميد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته